عسلامة الناس الكل. اليوم باش نعملو اكزرسيس حلو على الاخر وان شاء الله يعجبكم على لا برودكتيفيتي دو ترافاي ومع لا برودكتيفيتي دو كابيتال. وقبل ما نبداو شنية هي لا برودكتيفيتي دو ترافاي وشنية متاع الكابيتال؟ دونك لا برودكتيفيتي دو ترافاي هي انتاجية الخدام قديش يوصل يصنع وينتج في بريود معينة. ولا برودكتيفيتي دو كابيتال هي انتاجية رأس المال، معناها لي زوتي ولي ماشين اللي عنا قديش يوصلوا يصنعون لنا وينتجوا لنا في بريود معينة. تو نمشيو للإكزرسيس ونبداو به. قالك لونتربريز مارو برودوي دي بونطالون، هذه انتربريز تصنع في السراول بور اون فالور دو 100,000 دينار شاك موا. دونك تصنع في السراول بقيمة 100,000 دينار في الشهر. et l'emploi 10 salariés مخدمة 10 خدامة travail 35 heures par semaine، يخدموا 35 ساعة في الجمعة. et elle utilise 5 machines diverses dont la valeur est de 5,000 dinars. دونك قالك تستعمل فيه 5 أمكاكن بقيمة 5,000 دينار. نتعداو للأسئلة ونبدأ بالسؤال الأول اللي قالك quelle productivité pouvez-vous calculer, la productivité physique ou la productivité en valeur et pourquoi. السؤال الثاني قالك calculer le nombre total de travailler en un. نمشيو للسؤال الثالث واللي قالك calculer la productivité du travail par tête et horaire et faites des phrases avec les résultats obtenus. والسؤال الرابع قالك calculer la productivité du capital et faites une phrase avec le résultat obtenu. دونك نبداو بالسؤال الأول اللي قالك quelle productivité pouvez-vous calculer, la productivité physique ou la productivité en valeur et pourquoi. donc شمعناها السؤال هذا؟ قالك أنا هي productivité نجمو نحسبوها productivité physique أي بالكونتيتي ولا productivité en valeur et pourquoi علاش. donc dans ce cas لازمنا ونجمو نحسبو كان la productivité en valeur. علاش؟ على خاطر في الاكزرسيس لهنا عطيك كان بالفالور مش عطيك الكونتيتي. دونك كيفاش عرفنا نمشيو للاكزرسيس باش نلقاو بور ان فالور مثال دو 100,000 دينار. هذه الحاجه الاولى نهبطوا اللوطه نلقاو دون لا فالور اي دو 5,000 دينار. دونك من هنا نعرفوا اللي لا برودكتيفيتي اللي باش نحسبوها هي برودكتيفيتي اون فالور. نمشيو للسؤال الثاني واللي قالك كالكولي لو نومبر توتال دور ترافايي اون ان موا. دونك باش نحسبو عدد الجملي متاع السوايع اللي خدموها الخدامة في شهر. نرجعو للإكزرسيس قالك لونتربريز مارو برودوي دو بونطالون بور اون فالور دو 100,000 دينار شاك موا تهمنا et l'emploi 10 salariés مخدمة 10 خدامة travaillant 35 heures par semaine. دونك لهنا نجمو نلقاو الخدام قديش يخدم من ساعة في الجمعة. ودونك احنا نعرفو للموا في 4 سيمين. دونك نلقاو قديش يخدمو الخدامة من ساعة في الجمعة من بعد نضربوها في 4 باش نلقاو العدد الجملي متاع السوايع اللي يخدموها الخدامة الكل في شهر اللي بتشطلع 1400 اور بار موا. نمشيو للسؤال الثالث واللي قالك calculer la productivité du travail par tête et horaire et faites des phrases avec les résultats obtenus. donc لهنا باش نحسبوا ال PML en valeur par tête et horaire. نبداو بال PML en valeur par tête اللي الفورمول متاعنا تقولنا خذ الفالور دو لا برودكسيون واقسموا على ليفيكتيف امبلويي. دونك باش ناخذ الفالور دو لا برودكسيون ونقسموها على عدد الخدامة اللي يخدموا في الشركة. دونك باش نقسموا 100,000 دينار على 10 ترافايور باش نلقاو 10,000 دينار بار تيت بار موا. معناها الخدام يصنع بقيمة 10,000 دينار كل شهر. نمشيو للانتربريتاسيون واللي هي en moyenne chaque travailleur est capable de créer une richesse
d'une valeur de 10 000 dinars par mois. تو نمشيو للPML en valeur horaire واللي الفورمول متاعنا تقول ناخذ الفالور دو لا برودكسيون مي اقسمو على نومبر دور دو ترافاي اي عدد السوايع اللي يخدموها الخدامة في الشركة. وبيان سور الPML en valeur horaire متاع شهر دونك الفالور دو لا برودكسيون اللي عنا هو 100,000 دينار والنومبر دور دو ترافاي متاع موا اللي حسبناها هي 1400 اور. دونك باش نقسمو 100,000 دينار على 1400 باش نلقاوها 71.42 دينار بار اور. نمشيو للانتربريتاسيون واللي هي cette entreprise est capable de produire en moyenne 71.42 دينار. نمشيو للسؤال الرابع واللي قالك calculer la productivité du capital et faites une phrase avec les résultats obtenus. donc لهنا باش نحسبوا la productivité du capital معناها لي ماشين نتاعنا قداش يوصلوا يصنعوا لنا وينتجوا لنا في بريود معين. دونك نرجعوا للفورمول نتاع البي ام كا اون فالور اللي قالت لنا ناخذوا برودكسيون اون فالور ونقسموها على الفالور دو كابيتال فيكس. دونك الفالور دو لا برودكسيون ولا البرودكسيون اون فالور هي 100,000 دينار نقسموها على الفالور دو كابيتال فيكس واللي هو 5000 دينار. دونك باش نلقاو 20 دينار. تو نمشيو للانتربريتاسيون واللي هي une machine fabrique en moyenne 20 دينار. ولهنا نكون وصلنا كملنا ليكزارسيس حلو برشا ان شاء الله يعجبكم. وطوم عليا كان نقولكم بون شانس في دوفواراتكم الكل وميرسي وباي باي.